اخرى اللي غيتفتح، قال لك خطار مشى. دابا هذا هو، دابا شو هذا، نقول لك الاشكال ديال هذه الحكومة هو هذا. انت طرحتي الاشكال في الاول، علاش البرلمان ما قدش يدير سميتو لجنة تقصي الحقائق. لجنة تقصي الحقائق خصها واحد النصاب ديال الثلث. ثلث. الان المعارضة اش قلت لك، هاد الناس هادو دابا بهذه النكسه ديال 2021 ما خلاش، لان جميع الانظمة الديمقراطية كدير واحد يعني le pouvoir et le contre-pouvoir، وما عمرك كتلقى جوج ديال الغرف بجوج في يد الاغلبية نفسها. راك كتشوف في الكونغرس الامريكي ولا في النظام الفرنسي ولا دائما. علاش؟ باش ما كيكونش واحد الانحراف كبير في واحد الاتجاه معين. وحتى ملي كانت العدالة والتنمية راه اللي كان الرئيس ديال مجلس الغرفة الثانية راه كان بن شماس اللي هو البام، باش يدير التوازن مع العدالة والتنميه. وحنا فهمنا هذه القضيه، قلنا ودي ما كاين بس. ولكن دابا فين هما؟ عندهم الاغلبية هنا، عندهم الاغلبية هنا، وعندهم اغلبيات مطلقه. شكون عطاهم؟ شكون اللي عطاهم؟ عطاتهم هذه الانتخابات. كيف؟ لان هذه الانتخابات جات اولا باش نطرح لك سؤال، باش نطرح لك سؤال. نعم. لا، باش نطرح لك سؤال. شوف، هذا سؤال ماشي عادي، لانه كاين واحد النقاش.